وضيفنا هو الدكتور محمد حرب، أستاذ مشارك في الهندسة الميكانيكية من الجامعة الأمريكية في بيروت AUB. أهلا وسهلا فيك دكتور محمد. شكرا. دكتور محمد، أنا رح بلش بجملة وفينا نحكي عنها أكيد. يجب أن تصبح فصولنا الدراسية فضاءات للتحول، حيث نرشد ونوجه ونتعلم مع طلابنا. هي ما قلته أثناء تكريمك في ماي 2025 حين حصلت على جائزة صومع أبو جودي للتميز في التدريس من الجامعة الأمريكية في بيروت. ورح أعرف المشاهدين هيك بشكل مختصر عن حضرتك، لأنه بعرفك من تواضعك ما بتحبش كتير تحكي عن حالك. الدكتور محمد مؤسس ومدير مختبر تعلم الهندسة، وأكيد you can correct me if I'm wrong, Engineering Learning Lab، ومؤسس ومدير AUB Maker Space المعروف بالغرفة الحمراء. بلكي شوي منخصص كمان وقت عن هذا الموضوع. هذا الفضاء الذي أصبح منارة للإبداع والابتكار للطلاب والمجتمع على حد سواء. حصل الدكتور محمد على درجة البكالوريوس في الهندسة الطبية الحيوية والدكتوراه في الهندسة الميكانيكية من جامعة نورث كارولاينا. عمل كباحث في مركز ناسا لانغلي للأبحاث لمدة عامين، حيث تخصص في تطوير أنظمة اختبار غير تدميرية للهياكل المركبة في مجال الطيران. Is it very accurate translation بالعربي؟ كتير منيح. كرم الدكتور محمد بجائزة صومع أبو جودي للتميز في التدريس تقديرا لجهوده في وضع كلية مروان سمعان للهندسة والعمارة كرائدة عالمية في التعلم النشط Active Learning القائم على حل المشكلات، وشغفه باستخدام التصميم المتمحور حول الإنسان لتحويل تجربة التعلم لطلابه. قبل بدء الحلقة أدعوكم جميعا للضغط على زر الاشتراك في القناة سبسكرايب من أجل دعم قناتنا للاستمرار في هذا العمل من أجل التربية والتعليم في لبنان والعالم العربي، ولكي تصلكم حلقاتنا الجديدة.